حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو بده يكون عم بيحكي غرفتي من بعد الحرب، كيف كانت وكيف حتصير. فنحن رجعنا على البيت، وبس رجعنا اكيد في دمار كتير كبير من بعد الحرب. هلا انا حفرجيكم بالفيديو الدمار اللي بالغرفة، التكسير. هلا ما في دمار يعني حيطان قلبي، لا، في تكسير ازاز، تكسير بعض القصص بالغرفة. هلا حشوفوا بالفيديو. ف يلا فرجيكم غرفتي كيف صارت بالحرب وكيف حتصير من بعد الحرب، من بعد ما زبطها اكيد. okay يلا تمام. هاي غرفتي، هون الخزانة، فضيت كل شي منها اكيد، ما فيها ابدا ولا شي. تمام. الشباك هون كله مكسر، هون كله مكسر الازاز، برادي اكيد. هون ظرف المطبخ صاروا بغرفة، عم بمزح، لا اكيد مش متضربين، نحن جايبينهم لهون. okay هيدا تمام، هون ما انكسر ابدا. في فيديو يوتيوب انا عملته، عملت هيك على هاي المراية. برا البرادي كل شيء كل شيء هيك، ما بعرف هذا من الناط يطلع عنا. هون كمان المسكة. هلا اكيد اول شيء بدي اعمله انه حبلش نقيم ازاز، هذا اهم شيء. شيء حاعمله حنقيم الازاز اكيد، وغرفتي بدي غيرها كلها. okay مش بس تظبيطات، حابة كلها غيرها، لانه انه مثل كيف بدي اقول لكم انه كرهتها شوي من بعد هالشيء اللي صار، كرهتها شوي، فحابه غير. اصلا البرادي ما بقى ينحطوا، لا التخوتي حيضلن اكيد، برادي لا، الخزانة لا، يعني هول القصص. اصلا برادي تشلعت، okay خزقت، ما بقى اكيد حتزبط. فهيك وهلا اكيد حتكونوا معي step by step كيف حظبط بالغرفة، شو حاعمل بالغرفة. ما بعرف اذا عم تسمعوني كثير منيح لانه فاتحة مفتوح الشباك، مش فاتحة الشباك الشباك already مفتوح، فما بعرف اذا عم تسمعوني منيح لانه على الطريق العام نحن. ف هيك وهلا اكيد كل شيء حاعمله جديد بالغرفة حتشوفوه، حتكونوا معي بكل شيء جديد. ليكو اذا ملاحظين المسكه وين عم توصل، ايه ما بقى فتح الباب. هلا بدي حدا من برا يفتح لي. امينه ابدا ابدا. هذا المفتاح. جاي امينه افتح، افتحي لي، ما عم يفتح. عادي كاميرا عادية خليها. تمام. هلا بدي بس قيم شوي البرادي لانه بدي اشتغل شوي بالغرفة. هلا انا بوقت الحرب، بالحرب جيت مرة بعتقد زمطنا هيك اخذت كم غرض، فهلا حتشوفوا كثير قصص فاضية انا مش هلا عملتهم قبل. ومن بعد الحرب دغري بس وقف الحرب جينا كمان اخذنا كم غرض. okay فهلا حافتح البرادي بس لحتى يفوت شوي ضوء، لانه حتى كهرباء بالبيت بعد ما في 100%. هلا في طاقة نحن عنا بس هلا مش موجودة. بتذكر كان في وحده او لا؟ بتكون بلا كان في وحده. okay هلا بدنا نبلش. هلا في كثير امور من هلا ححطها برا، من عدا بس اكيد الخوذه. اذا بتسمع الماما عم بطلع عليهم ليصير مشكل. جيت اخذت كثير جزابين، ثيابي كلهم اخذتهم لانه كله بده غسيل، كله ما بيندقر. فها كمان لبرا، يلا بحطهم برا وبرجع لكم. هون بتحط اكيد فهي لبرا. شو ايه بتعرفوا انتو ليه زويقة بتحط قصص حكايات ما فيها. هون بعتقد ما في شيء. هي لمين يا امينه؟ هي لامينه بس كانت بال petit jardin. عطا. هاي لأمينة كانت بال petit jardin، بحطها هيك. لا هي كانت على راسي صح؟ ايه. هون تركتهم انا. هذا مش عارفة كثير. عالضربة؟ لا ما بعرف صح؟ منزوعة على فكرة. okay، كله كله لازم لبرا. جديدة. حبيت طبعا التزويق هيك من عند أمينة، قصص حكايات. والله حبيت عن جد، خدي حبيته أمينة. okay بدي اياه. لا قولوا ماني طويلة، قولوا ماني طويلة. غير لكم اللمبة إذا بدكم. شو رأيك نغير اللمبة أمينة؟ ايه. فكرتيني لازم شيء جديد. مهضومة، أنا بحبها كثير. كمان بنغير، بدنا نغير جماعة، أنا زهقت كثير وهيك نفسيتي تعبت من ورا الشيء هيدا اللي شفته. كل هالشي. وكل هالشيء. okay هون الأغراض صاروا كلهم. أوه. ليش؟ بدك تشدي شوي نعومي ريم، أنا بعرف أنت نعومة، بدك تشدي حالك شوي. عن جد كثير. okay هلا ضل انه نطلع لبرا كل الاغراض. هلا حطيت كل شيء، ما بعرف اذا هون الجوارير بعتيهم شيء. حتى ليك ليك مش عم يفتحوا، على ما الخبطه قوية. حتى هون في شيء كمان. لا هون حطيته مرة بس جيت. هاي لشيء ما بعرف ليه. هون. هون هون هاي هون كانت بالزمانات، هلا صارت هون. صار فيني افتح الجراج اللي هون. هذا الشباك ضل. بس لك كيف عاملين الشبابيك على الجوار كله هون. يا الله، لا هون عن جد ما كنت حاطه، هون ما كنت حاطه انا وحدي، بس هون كان في شيء. وين صارت؟ I don't know. تمام. شوفوا شوفوا قبل، شوفوا هون، لازم هون كيف منقوش. كثير اصلا طالع على السلك اللي قلت. وعلى ايدك. okay امينة احملي معي هيدا اول شيء هيك هون. هيك كنت افتح قدامها live، ما بعرف اذا ذاكرين، اكيد اللي بيحضرني حيكون زي هاي كمان لبرا مش مقبولة. كله غسيل. okay طبعا كمل لازم نوقف. ايوه هذا اللي طلعته من شوي كمان في ثاني. تمام. وهاي الغرفة انه شوي قشطة حال، هون ما فينا ندقر شيء، ممنوع. okay وهلا حنشيلهم اكيد. تمام، وهيك بنكون خلصنا اللي نحن بنقدر نعمله بالغرفة مش اكثر. ولهون بيكون خلص الفيديو بالقناة. بحبكم كثير، bye bye.